بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله بسم الله اللهم لك الحمد وإليك المشتكى اللهم لك الحمد وإليك المشتكى وأنت المستعان وعليك التكلان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم بك آمنا وعليك توكلنا وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون. اللهم أهلك من طغى اللهم أهلك كل من طغى وبغى وتجبر على عبادك من الحسدة والسحرة والشياطين والعفاريت ولا تدع مع الله إلها آخر لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون. اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب اللهم اهزمهم اللهم زلزلهم اللهم زلزل الأرض من تحت أقدامهم سيهزم الجمع ويولون الدبر بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر. اللهم وأشعل في قلوب الشياطين نارا وعن أيمانهم نارا وعن شمالهم نارا ومن أمامهم نارا ومن خلفهم نارا ومن فوقهم نارا ومن تحتهم نارا وأعظم عليهم نارا وأعظم عليهم نارا حتى الموت يريدون أن يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها ولهم عذاب مقيم. اللهم أرنا فيهم يوما كيوم فرعون وهامان وقارون. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم
اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم إنا نسألك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذو الجلال والإكرام. اللهم إنك تأخذ للمظلوم حقه ممن ظلمه، اللهم فخذ لنا حقوقنا ممن آذونا وحسدونا وسحرونا ومكروا بنا من شياطين الإنس والجن، ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. اللهم إنا ندعوك دعوة المظلوم، ودعوة المظلوم ليس بينها وبينك حجاب. اللهم اكفنا من ظلمنا بما شئت وكيف ما شئت ما شاء الله كان، وما لم يشأ لم يكن، وكل شيء عنده بمقدار. فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. أليس الله بكاف عبده ويخوفونك بالذين من دونه، ومن يضلل الله فما له من هاد. اللهم لا تجعل للشياطين في أجسادنا قرارا، اللهم اجعلها عليهم نارا، اللهم اجعلها عليهم نارا تلظى، نارا تلظى. اللهم أخرجهم من أجسادنا أذلة وهم صاغرون، قال اخرج منها مذءوما مدحورا، لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين. اللهم يا قوي يا قدير يا جبار السماوات والأرض، يا من تطوي السماء كطي السجل للكتب، اللهم أنزل هذا المس، اللهم أنزله من هذا الجسد، اللهم أنزله، اللهم أنزله صاغرا ذليلا. ونزلناه تنزيلا
إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منزلين. اللهم أبطل عقد الرأس. اللهم أبطل عقد الرأس. اللهم أبطل كل عقدة في الرأس وكل عقدة في الرقبة. اللهم أبطل كل عقدة في الرأس وكل عقدة في الرقبة. اللهم أبطل كل عقدة في الرأس وكل عقدة في الرقبة. اللهم أبطل عقد الرأس. اللهم أبطل كل عقدة في الرأس وكل عقدة في الرقبة. اللهم أبطل كل عقدة في الرأس وكل عقدة في الرقبة. اللهم أبطلها اللهم أبطلها اللهم أبطلها. اللهم بقدرتك يا من تبطل العقد. اللهم بقدرتك يا من تبطل العقد. اللهم بقدرتك يا من تبطل العقد. اللهم أبطلها وفجرناها تفجيرا وفجرناها تفجيرا وفجرناها تفجيرا. واحلل عقدة ولا تعزموا عقدة ولا تعزموا عقدة ولا تعزموا عقدة. واحلل عقدة ولا تعزموا عقدة ولا تعزموا عقدة. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. اللهم أبطل كل عقدة في الأكتاف والمتون والظهر. اللهم أبطل كل عقدة في الأكتاف والمتون والظهر. اللهم أبطل كل عقدة في الأكتاف والمتون والظهر
ولا تعزموا عقدة. اللهم أبطل كل عقدة في الأكتاف والمتون والظهر. اللهم أبطل كل عقدة في الأكتاف والمتون والظهر. اللهم أبطلها. اللهم دمرها. اللهم دمرها تدميرا. ولا تعزموا عقدة. اللهم أبطل كل عقدة في الأكتاف والمتون والظهر. اللهم أبطلها. اللهم دمرها. اللهم دمرها تدميرا. ووضعنا عنك وزرك. ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك. ودمرنا ما كان يصنع. ووضعنا عنك وزرك. ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك. ووضعنا عنك وزرك. ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك. ووضعنا عنك وزرك. ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك. ودمرنا ما كان يصنع. ودمرنا ما كان يصنع. ودمرنا ما كان يصنع. ودمرنا ما كان يصنع. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. اللهم أبطل كل عقدة في الرقبة. اللهم أبطل كل عقدة في الرقبة. اللهم أبطل كل عقدة في الرقبة. فلا اقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. فك رقبة. فك رقبة. فك رقبة. فك رقبة. فك رقبة. فك رقبة. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. اللهم أبطل
كل عقدة في الصدر. اللهم أبطل كل عقدة في الصدر والقلب. اللهم أبطل كل عقدة في الصدر والقلب. اللهم أبطل كل عقدة في الصدر والقلب. اللهم أبطل عقد الصدر. اللهم أبطل كل عقدة في الصدر سببت ضيقا وحزنا وهما وغما وألما. اللهم أبطل كل عقدة في الصدر سببت ضيقا وحزنا وهما وغما وألما. اللهم أبطلها. اللهم أبطلها واجعلها هباء منثورا. واجعلها هباء منثورا. واجعلها هباء منثورا. ونزعنا ما في صدورهم. ونزعنا ما في صدورهم. ونزعنا ما في صدورهم. ونزعنا ما في صدورهم. واحلل عقدة. واحلل عقدة. ولا تعزموا عقدة. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري. واحلل عقدة. واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. اللهم أبطل كل عقدة في البطون والأمعاء. اللهم أبطل كل عقدة في البطون والأمعاء سببت أمراضا. اللهم أبطل كل عقدة في البطون والأمعاء سببت أمراضا. اللهم أبطل كل عقدة في البطون والأمعاء سببت أمراضا. في بطونهم نارا. في بطونهم نارا. وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم.
وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم فقطع أمعاءهم فقطع أمعاءهم وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم يخرج من بطونها يخرج من بطونها إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد اللهم أبطل كل عقدة في الأرحام اللهم أبطل كل عقدة في الأرحام والعورات اللهم بقدرتك وبقوتك اللهم بقدرتك وبقوتك اللهم أبطل كل عقدة في الأرحام والعورات واجعلها هباء منثورا الله يعلم الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار وبطل ما كانوا يعملون وبطل ما كانوا يعملون إن الله سيبطله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد اللهم أبطل
كل عقدة على المفاصل والعظام والركب. اللهم أبطل كل عقدة على المفاصل والعظام والركب. اللهم أبطل كل عقدة على المفاصل والعظام والركب. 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 اللهم هباء منثورا. اللهم هباء منثورا. وانظر إلى العظام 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 كيف ننشزها ثم نكسوها لحما. اركض برجلك اركض برجلك اركض برجلك اركض برجلك. هذا مغتسل هذا مغتسل بارد وشراب. واحلل عقدة واحلل عقدة ولا تعزموا عقدة. ومن شر النفاثات في العقد ومن شر النفاثات في العقد ومن شر النفاثات في العقد ومن شر النفاثات في العقد. اللهم أبطل كل عقدة في الدماء والعروق والأعصاب. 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 واجعلها يا حي يا قيوم هباء منثورا. هباء منثورا. حرمت عليكم الميتة والدم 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 حرمت عليكم الميتة والدم. وجاءوا على قميصه بدم كذب. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات
في العقد ومن شر حاسد إلى حسد. اللهم أبطل كل عقدة سببت خوفا وقلقا. اللهم أبطل كل عقدة سببت خوفا وقلقا. اللهم أبطلها. اللهم دمرها تدميرا. اللهم أبطل كل عقدة سببت خوفا وضيقا وقلقا. اللهم أبطل كل عقدة سببت خوفا وضيقا وقلقا. اللهم أبطلها. اللهم أبطلها. اللهم أبطلها. وبطل ما كانوا يعملون. ومن شر النفاثات في العقد أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف اللهم أبطل كل عقدة وكل ربط وكل وتد في هذا الجسد. اللهم أبطل كل عقدة وكل ربط وكل وتد في هذا الجسد. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إلى حسد. اللهم أبطل عقد العجز والكسل. اللهم أبطل عقد العجز والكسل والجبن والبخل والخمول والوهم والإحباط. اللهم أبطل عقد العجز والكسل. اللهم أبطل عقد العجز والكسل والجبن والبخل والخمول والوهم والإحباط. اللهم أبطلها ودمرها تدميرا. اللهم أبطلها ودمرها تدميرا. أصابها إعصار فيه نار فاحترقت فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت
وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام إن كيد الشيطان كان ضعيفا كيد الشيطان كان ضعيفا قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إلى حسد اللهم أبطل كل عقدة منعت زواجا ومالاه وولدا اللهم أبطل كل عقدة منعت زواجا ومالاه وولدا اللهم أبطل كل عقدة منعت رزقا اللهم أبطل كل عقدة منعت نجاحا اللهم أبطل كل عقدة أوقفت حالا اللهم ليس لنا غيرك اللهم ليس لنا غيرك اللهم يا سامع الصوت يا سابق الفوت يا كاسي العظام لحما بعد الموت ليس لنا غيرك يا أرحم الراحمين إن الله هو الرزاق إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم اللهم يا مغيث اللهم أغثنا اللهم أبطل كل عقدة في أجسادنا منعت خيرا اللهم أبطلها بقدرتك اللهم أبطل كل عين في أجسادنا منعت خيرا اللهم أبطل كل عين حاسدة اللهم أبطل حرها
وبردها ونصبها ووصبها يا قوي يا قدير يا ذا الجلال والإكرام. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين يا أرحم الراحمين يا فارج الهم يا كاشف الغم يا مجيب المضطر يا من تكشف الضر. اللهم اكشف عنا كل ضر وبلاء وفرج عنا كل هم وغم يا قوي يا قدير. وذنون اذهب مغاضبا وظن أن لن نقدر عليه ونادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. اللهم أنجنا من كل غم. اللهم إنا آمنا بك وآمنا بكتابك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم فأنجنا من كل غم ومن كل كرب يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.